شوف، هو اللي ما يرفض الطائفيه من داخله بشكل حقيقي، الكلمه ما راح تكون ذات فائده وياه. لكن انا عندي حاله حابه احكي عنها بجملتين، انه يا شبابنا يا بناتنا، خلي تكون لا للطائفيه مو مجرد شعار ننزله على الفيسبوك وعلى السوشيال ميديا. ليش؟ لانه احنا اذا ندخل للفيسبوك والانستغرام والسوشيال ميديا بصوره عامه بالعراق راح نشوف عالم مثالي هائل. طيب لو كان هذا العالم المثالي الهائل موجود على ارض الواقع ما كان هذا حالنا. اذا اكو ازدواجيه، اكو شيء يعرض بالسوشيال ميديا هو مخالف لحقيقتنا ولواقعنا. خلي نكون متطابقين ويا نفسنا، وخلي نحاول انه نشتغل على دواخلنا، نخليها اكثر اناقه، نخليها اكثر رقي، وخلي تكون الانسانيه دائما فوق الجميع. الانسانيه مو بس لا للطائفيه. يعني اني مو اكتب لا للطائفيه انزلها على انستغرام واني بيني وبينك اسوي على غير ناس. عيب، هذه عيب. يعني هذه الازدواجيه توضح قله الوعي. ليش انت تدخل للسوشيال ميديا تلقاه عالم مثالي، الكل يقدمون نصائح وحكم وبيوت شعر رائعه. زين بعد هذا البلد ليش خربان اذا انتم هيك؟ تريد تاخذين دور سياسي ويصير عندك رؤيه. ما شرفني. تكون عندك رؤيه كرؤيه. الايام القادمه شو تشوفيها؟ متفائله؟ اولا نهائيا ما يشرفني اكون اخذ دور سياسي كرؤيه على اللي دا يصير. هاي واحد. اثنين، كرؤيه راح ارجع على الشعارات اللي موجوده على السوشيال ميديا، انه احنا ندمانين واحنا غلطنا واحنا لازم نصلح واحنا لازم ما اعرف شنو، واحنا خلي الناس اللي تطلع كل جمعه مو تطلع لاجل انه تاخذ سيلفي وتنزله على الفيسبوك. خلي يثبتون حقيقه موقفهم بالانتخابات القادمه. اذا ما تغير شيء بالانتخابات القادمه اذا احنا منافقين. خلاص نقطع على السطر للاسف.